واهلا وسهلا خوتي خواتاتي، كيف راكم؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. لقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. كيف ما العادة فيديو جديد، ما تنساوش الاول ما كيدخل القناة ما تنساش دير j'aime، تفعيل الجرس باش يوصلك كل ما هو جديد ان شاء الله يا ربي، وشي commentaire اللي غادي يزيد يشجعنا اكثر اكثر. كيف ما كتشوفوا معايا اليوم ثاني غادي نشارك معكم شنو وجدت الفطور. غنشارك معكم الكيكه ديال التفاح اللي الصراحة كتجي زوينة واقتصادية، وغادي نشارك معكم واحد الحشوه اللي الصراحة رائعة ديال البريوات، وغادي نشارك معكم حتى الطريقة باش كنصايب البريوات. وبلا ما نطول عليكم الفيديو خليكم معايا حتى الاخير فيديو وما تمشيو فين خوتي خواتي. المهم البنات غادي نشارك معكم واحد الكيكه ديال التفاح كتجي زوينة. هنا درت جوج بيضات، كاس ديال سنيده، واحد la vanille، وغادي نزيد كاس ديال الحليب. الصراحة هذه كتجي حتى هي زوينة. ونزيد الكاس ديال الحليب وغادي نزيد البنات كاس ديال الزيت. فالبنات كيف ما قلت لكم درت جوج بيضات، كاس ديال سنيده، ودابا غادي نزيد الكاس ديال الزيت، وزدت عليهم البنات واحد ال sachet ديال ال vanille. دابا غادي ندير الزيت وغادي نضربهم مزيان مزيان ونعاود نرجع معكم. نتوما البنات دابا غادي نزيد الدقيق، خليته حتى تخلط مزيان. غادي نزيد دابا الدقيق صافي، غادي نعاود نضربو. هو ما كيبغيش يجي بزاف خفيف، يعني كيكون شوية ثقيل على حساب باش الا درتي ليه التفاح ما يهودش لكم داك التفاح. غادي نعاود نضربو صافي البنات. دابا غادي نزيد الخميره الحمراء، غادي ندير البنات جوج خمارات حمرين. وضروري البنات تغربلوهم، ضروري تغربلوهم. صافي غادي نعاود نخلط شوية ونرجع معكم البنات. دابا خديت التفاح، هانتوما كيف ما كتشوفوا قربتو عليه هذا الشكل هذا، وعندي هنايا الزبيب وهنا الخليط ديال الكيكه. هانتوما يعني ما خصوش يجي خفيف بزاف وما خصوش يجي ثقيل بزاف، خصو يجي على هكا باش فاش تستفوا هذا التفاح هذا ما يهودش لكم التفاح. هانتوما غتكملوا معايا الفيديو باش تفهموني مزيان. هانتوما البنات هنا هذا الزبيب هذا ضروري تزيدوا ليه معلقه ديال الدقيق باش بحال هكا ما يهودش لكم حتى هو، خصو يجي بحال هكا باش يبقى ديما في الفوق، ما يهودش غير لتحت ويبقى في التحت. هانتوما كيف ما كتشوفوا يبقى على هكا. وها انا وجدت ال moule ديالي، غادي ندهنو دابا بالزيت والدقيق ونعاود. البنات ال moule ديالي راه دهنته بالزيت والدقيق، دابا غادي نخوي فيه الخليط ديالنا على هذا الشكل هذا. وهذا الكيك هذا ما كيبغيش يكون بزاف غليظ، يعني غير جوج بيضات راه كافيين البنات. صافي البنات، ودابا غادي نبقى غادي نزيد الزبيب، من بعد البنات غادي نضيف هذا التفاح هذا. هانتوما البنات دابا غادي ناخذ هذا الزبيب هذا ونضيفو بحال هكا. بغيتو ديروا الكركاع، بغيتو ديروا كاوكاو، اللي كان عندكم متوفر غادي ديروه. انا كان متوفر عندي الزبيب قلت غادي ندير الزبيب. ها نتوما البنات راه ساليت. المهم ما ديوش على الروينه، راه ضروري من الروينه كتكون. دابا البنات غادي نستف هاد التفاح هذا بحال هكا. ها نتوما صراحة هاد الكيكه هادي راه كتجي خطيرة وكتجي بنينه يا البنات. بحال هكا الوقت ما جيتو من التراويح تعمروا كويس ديال القهوة وتحطوها بحال هكا. هانتوما البنات، والتفاح ضروري تكونوا اصلا غاسلينه مزيان، المهم ضروري تغسلوه مزيان مزيان. هانتوما. كيف ما كتشوفوا معايا خوتي خواتاتي. كنبغي نشارك معكم الوصفات اللي هما ساهلين، اللي تقدر اي مراة يعني توجدهم. انا ماشي من الضروري ان يكونوا الفلوس كتار عاد اننا غادي نطيب شي حاجة زوينه. راه بنادم راه كنا غير دراوش، يعني غير باللي عندك راه تقدري تفرحي وليداتك، تقدري تفرحي راسك. صافي البنات. المهم البنات، باش بلا ما نطول عليكم الفيديو، غنبقى نستمر على هذا الشكل هذا تا نسالي. وغادي ها نتوما البنات شوفوا كي كتجي، استفدت فيها دابا التفاح كامل. دابا غادي ندخلها للفران وغادي نخليها طيب، راني déjà شعلته. صافي البنات، وغادي نوجد معكم الحشوه ديال البريوات اللي كيجيو حتى هما ساهلين واقتصاديين، ويعني الحشوه ديالهم كتكون في اي بيت. ايوا انتم البنات كيف ما كتشوفوا معايا، بالنسبة للحشوه ديال البريوات، اول حاجة عندي الورق ديال البسطيله كيف ما كتشوفوا، وعندي هنايا الهريسه، عندي خيزو محكوك، عندي الكفتة، الكفتة فقط اللي جبت من برا، جبت فيها غير 20 غرام، راكم عارفين كاينه غير انا وراجلي. والورق ديال البسطيله راني جايبه غير نص كيلو، يعني راه كافيه تبارك الله، حيت باقي غادي نقطع الورقة على ثلاثة. هنا عندي الزيتون. بالنسبة للتوابل عندي الحرقوم، عندي بودره الثوم، التحميره، سكينجبير، البزار، الملحة والحرقوم. وهنا كيف ما كتشوفوا معايا البصيله اللي شلطتها حتى هي، غادي نديرها دابا تشحر، وغادي نزيد البنات القزبر والمعدنوس، وها نتوما معايا. ايوا هانتوما البنات، ها هي البصله دابا بدات كتشحر. دابا غادي نزيد ليها الكفتة كيف ما كتشوفوا معايا، وغادي نزيد ليها الحرقوم، وغادي نزيد التحميره. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا، وغادي نزيد معلقه ديال سكينجبير، وغادي نزيد البزار، وغادي نزيد البنات الملحة، وغادي نزيد بذرة الثوم، وغادي نزيد البنات هنا الحرقوم. انا الصراحة عزيز عليا هذا الحرقوم هذا ديال هذا الملون هذا. صافي البنات، دابا غادي قالت ليها نديو ونجيبو، نبقاو نديو ونجيبو مزيان مزيان. وغادي نزيد البنات القزبر، راني نسيتو، المهم غادي نزيدو حتى هو. صافي غادي نخلي هذا الخير هذا غادي يتشحر، وديك الساعات نزيد داكشي اللي بقى ليا. صافي البنات، هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا هذا بدا كيتشحر. دابا غادي نزيد ليه القزبر، صافي البنات. ودابا غادي نزيد واحد المعلقة ديال الهريسه. الصراحة الهريسه كتعطي واحد الحمرة، كتعطي واحد المذاق صراحة زوين. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا. راه تبارك الله، راه الا كنتو قلال في الدار واخا تكون العائلة ديروا غير 20 درهم ديال الكفتة راه قداكم. واللي بغى يزيد ال courgette يزيدو، راه حتى هو كيعطي واحد البنه زوينة. انا غير ما متوفرش عندي وصافي قلت بلاش، يعني ماشي ضروري نديرو. المهم خيزو اللي ضروري والباقي ضروري نديرو راني درتو. صافي البنات، هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا تبارك الله كي كتجي. هانتوما دابا غادي نزيد عليها البنات الزيتون، نزيد البنات هذا الزيتون هذا. نبقى ندي ونجيب كما قالت لي هذيك، قالت لي دي وجيبي. المهم البنات سمحوا لي الا كنت كنهضر بزاف، انا غير كنبغي نشرح لكم الحاجة بالتفاصيل وصافي. صافي دابا غادي نخليها حتى شوية، عاد غادي نزيد البنات خيزو. صافي البنات، شوفوا تبارك الله كي كتجي، عرفتي واحد الريحة يا سلام البنات. المهم انا زدت ليها صلصه ديال الصوجه، راه ما درتهاش لكم في الفيديو، المهم انا زدتها ليها ضروري تزيدوها. صافي البنات، دابا غادي نزيد هنا كيف ما كتشوفوا معايا خيزو. واخا يبان لكم هاد خيزو كثير راه كيذوب كاع ما كيبقى. صافي البنات، وديو وجيبو، غنديو ونجيب ثاني، نديو ونجيب. صافي غادي نخليه غير شوية تشحر. صافي ديك الساعة غادي نطفي عليها. صافي البنات، هنا عندي الفرماج الاحمر، المهم غادي نزيدو هذا غير حيتاش يعني كان متوفر عندكم مزيان، ما كانش متوفر عندكم حنا غير لقاتو عندنا الوقت في الثلاجة فاش تقدينا في رمضان وغادي نديرو. يعني كل ما كانش، ما نكذبش عليكم، ما غاديش نديرو. غير هو كيعطي واحد، كيزيد هو واحد البنه وكيعطي ديك التعليكه الصراحة زوينة. صافي البنات، هانتوما كما كتشوفوا معايا، ديو وجيبو، ديو وجيبو. كيذوب ليا دابا هذا الفرماج هذا، بدا كيذوب. صافي ديك الساعات غادي نخلي هاد الحشوه هادي طيب تتبرد بغيت نقول لكم، ونعمر بها البريوات ديالنا. شوفوا تبارك الله، هانتوما راه بدا كيذوب، هانتوما تبارك الله كيعطي واحد التعليكه صراحة زوينة. ايوا البنات صافي، انا عزيز عليا بقى نهضر معاكم بحال هكا، يعني بقى نشرح لكم كلشي ب les détails. هانتوما شوفوا واش كتبان لكم تبارك الله التعليكه، هانتوما تبارك الله. ايوا صافي البنات، دابا غادي نخلي هاد الحشوه هادي حتى تبرد ونعاود نرجع معكم باش ايوا هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا البنات، زدت هنايا الشعرية الصينية، انا نسيت ما قلتها لكم. المهم هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا، راه زدت هنا الشعرية الصينية وهنا خديت الورقة. المهم هاد القنت هذا كيف ما قلت لكم غنديرو ليه بحال هكا، وغادي نجيبو تاني بحال هكا. هانتوما هانتوما. وهذا اللي بقى ليا غادي ندير دقيق وغادي نلصقو به. هانتوما البنات كيفاش كتجي. شفتوا دابا غادي نعاود معكم واحدة اخرى. هانتوما ناخذ الحشوه، غادي ناخذ القنت كما قلت لكم، غادي ندير بحال هكا، نمشي تاني ناخذ بحال هكا وندير هكا تاني. هانتوما نمشي بحال هكا هكا. صافي البنات، يعني ساهله، ما غادي تكرفسوا معاها ما غادي تعذبوا معاها. الله يا ربي جدت الضحكة، الله اكبر. صافي البنات، هانتوما كما كتشوفوا صافي ها هي. صافي البنات، غادي نبقى نكمل على هذا الشكل هذا حتى النهائي ونرجع معكم. غادي ندير شي سيجارات. صافي البنات. ايوا هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا البنات، شوفوا تبارك الله كي كتجي الكيكه ديال التفاح وكتجي تبارك الله رطيبه ما شاء الله. صافي هنا عندي ال confiture ديال الشمر، خويتو في الطبيسيل هادي، وغادي نحتاج هاد الشيته هادي، وغادي نحتاج البنات هاد ال sachet هادي ديال ال vanille غادي نخويها فوقها، وغادي نزيد ليها البنات ال confiture. المهم هانتوما معايا باش تشوفوا الطريقة. هانتوما نخوي بحال هكا باش يعطي داك التعسيله، كتكون زوينة كتكون باينة. هانتوما هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا. ودابا غادي نزيد confiture، كندير بحال هكا بالشيطه غير باش يعطي هاد التعسيله هادي. كما كتشوفوا معايا غير جربوها، راه كتجي زوينة بزاف، والمذاق ما نعاودش لكم كيفاش كتكون، كتجي هشيشه من الداخل، كتجي رطبيطبه. هانتوما صافي البنات، هانتوما يا اختي على الكيكه. ايوا هانتوما يا البنات كيف ما كتشوفوا معايا تبارك الله كيفاش كتجي الصراحة رائعة يا البنات. وغادي نقطعها ان شاء الله وغادي نشارك معكم كيفاش كتجي من الوسط البنات. هانتوما البنات، المهم هانتوما كيفاش كيجيو. المهم دهنتهم بالصفار ديال البيض ودرت حتى السيجارة البنات. المهم هانتوما دهنتهم بالصفار ديال البيض. دابا غادي ندخلهم للفران، ها هما الاخرين دابا غندخلهم للفران يتحمروا ونعاود نرجع معكم. ايوا ها انتم يا خيتي كيف جاو، شوفوا البريوات جاو ما شاء الله، شوفوا ما شاء الله، شوفوا كي جاو ما شاء الله، جاو زوينين ومقلاملين البنات. شفتوا ها انتم البنات السيارات تاعهم تبارك الله. ها انتم البنات صراحة جاو واعرين واعرين واعرين. ها انتم البنات، وها هي الكيكه ديالنا. دابا غادي نقسمها لكم باش تشوفوها كيفاش كتجي من الداخل. وغادي اول حاجة غادي نبدا لكم هو هاد البسطيلات هادو، هاد البريوات هادو كنقول لهم البسطيلات كيفاش كيجيو من الداخل. بسم الله، ها انتم تبارك الله ما شاء الله. ها انتم عامرين. دابا غادي نوريكم البنات، ها انتم البنات شوفوا معايا تبارك الله. ايوا صافي البنات، دابا غادي نقطع les cakes باش تشوفوا كيفاش كتجي من الداخل. ها انتم البنات كيفاش كتجي تبارك الله. هانتوما شوفوا داك الزبيب ما شاء الله، شوفوا وكتجي تبارك الله رطبه. هانتوما ايوا صافي البنات، هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى ان هذا الفيديو هذا، حيت ما شفتونيش نهائيا اليوم في الفيديو كنت مخبيه عليكم، كنتمنى ان هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش j'aime بارطاجيو الفيديو مع صحابكم، وتهلاو في راسكم حتى الفيديو المقبل ان شاء الله يا ربي. Bisous.